السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار تحضير مباريات المكتب الوطني غادي نشوفو إن شاء الله دي كيس سي ام. بالنسبة للكيس سي ام غادي نطرقو لي زابارياج إلكتريك ونطرقو دي كونيسونس دو باز، حيت ضروري خاص دي نوسيون خاص يكون عندي زيلكتريسيان. وبالنسبة للكيس سي ام راه كيتحطو بكثرة في الكونكور ديال لو وهادشي مقتبس من النماذج السابقة. إذا نبداو على بركة الله. Première QCM, le technique permet de protéger le circuit de puissance contre les courts-circuits et l'activation simultanée des contacteurs KM1 et KM2 واش كنديرو لي دو جونكتور ولا لو فيروياج ميكانيك. دابا عندنا واحد السيركوي دو بويسونس دو سونس دو روتاسيون يعني فيها الكائم 1 والكائم 2. الا بينا نمنعوهم باش ما يخدموش لينا سيميلتانيمون يعني في نفس الوقت باش نيفيتي لو كور سيركوي خاصني ندير دي جونكتور ولا ندير فيروياج، خاصني ندير لو فيروياج ميكانيك، حيت لو فيروياج ميكانيك كيمنع علينا لي كونتاكتور كائم ا كائم 2 ما يخدموش او ميم طون يعني ما يخدموش سيميلتانيمون. يعني هذاك الفيروياج ضروري خص تخدم وحده وخدم كونتاكتور كائم ا والاخرى كتكون الا كانت هادي فيرمي كائم ا فيرمي كائم 2 كتكون اوفر، دونك نو جامي فونكسيون او ميم طون. داكوغ. اذا لا بون ريبونس هو لو فيروياج ميكانيك. Deuxième QCM, ou bien deuxième question, quel mode de démarrage représenté sur l'image؟ عندنا واحد l'image كما كتشوفوا، واش démarrage premier sens de marche ولا démarrage étoile triangle ولا démarrage direct de sens de marche. Donc هذا السيركوي دو بويسونس ديالاش démarrage direct de sens de marche. إذا la bonne réponse هو troisième choix. ديما دو sens de marche كنديرو جوج ديال لي كونتاكتور الكائم ا والكائم 2 وكنديرو واحد الفيروياج ميكانيك. هذاك المثلث اللي كتشوفو صغير كيتسمى فيروياج ميكانيك. كما قلنا في السؤال السابق ما عمرهم كيخدموا هاد جوج او ميم طون. كنديرو الفيروياج ميكانيك تخدم الكائمه بوحدها وديك الساعه الكائم 2 راه اوفر، ما عمرهم كيخدموا ميم طون. ولا باغي ندير دو سونس دو روتاسيون خاصني فقط انفيرسي دو فاز، يعني بحال دابا كما كتشوفوا الكونتاكتور كائمه مع الكائم 2 كتبقى الاه مع الاه والدو مع الدو والتروا مع التروا بالنسبه للفوق. اما التحت خاصني انفيرسي دو فاز. اذا شنو هما لي فاز هنا لي دو لي انفيرسي؟ كما كنشوف هنا عندي الدو بقى بحال الدو مشى للدو، اما الاه مشى للتروا ياك والتروا مشى للاه. اذا خاصني انفيرسي دو فاز الا بيخدم ليا دو سونس دو روتاسيون. داكوغ. ننتقلوا للسؤال الاخر. Un voyant est un élément de la partie de commande ou la partie de puissance. إلا بغيت ندير داك لا فويون فين كنحطو؟ واش كنحطو في لا بارتي دو كوموند ولا بارتي دو بويسونس؟ بالنسبه لا فويون كنحطو ديما في لا بارتي دو كوموند، كيتاليمونطا بواحد لاتونسيون صغيره ولو رول ديالو باش انديكي ليا يعني دي سيناليزاسيون باش انديكي لي واش لو موتور اون مارش على حساب الكابلاج اللي غندير ولا موتور اون اري ولا موتور اون ديفو. حيت لي فويور كيعاونوني باش ناناليزي هذاك البروبليم، حيت اغلبيه كيديروا اون بان الا كان مثلا الموتور خدام واش عليا مثلا فويون مثلا اورانج ولا فويون مثلا روج كيانديكي بان راه الموتور اون ديفو، يعني سو سون دي سيناليزاسيون. وديجا قريتوها في لي كيد الشارج ديال الموتور اسينكرون كيعطوك ديما واحد لابارتي ديال لا سيناليزاسيون. وكما قلت لكم في هاد الكيسيون راه كنديرو في لابارتي دو كوموند. Donc, quel est le composant représenté sur l'image؟ بالنسبة للإيماج هذه كما كتشوفوا عندنا واحد لا بوبين A2 A1 A2 وعندنا واحد دو كونتاكت 17 18 وعندنا الكونتاكت الآخر. واش هذا بلوك تومبوريزي دو ترافاي ولا بلوك تومبوريزي دو روبو؟ هنا الإخوان واحد القضية حاولوا تبريبارو ديما لي سيمبول الإلكتريك راه مهمين بزاف، وديجا درنا فيديوهات سابقة على سيمبول إلكتريك. أي إلكتريسيان خاصو يميتريزي لي سيمبول ويعرف يقرا لي شيما إلكتريك. دونك هنايا لا بون ريبوز هو بلوك تومبوريزي دو روبو. كما كتشوف هاد السيركل هذا الا كان هكا تحت راه اوروبو او طرافاي كيكون الفوق كيكون العكس ديال هاد السيركل هادي، فهمتي؟ ولو غول ديالو شناهو؟ دابا بلوك تومبوريزي دو روبو اون فوا كان اكسيتي لا بوبين كيتسد ليا هاد الكونتاكت 17 18 حتى كنقطع لا بوبين على الضويه كيبدا يحسب ديك الريغلاج اللي داير انا هذا هو الروبو. داكور. بالنسبه لو طرافاي كان اكسيتي لا بوبين كيتسد، لا كان اكسيتي لا بوبين
كتحسب لينا داك الريغلاج اللي درت، يعني تدوز واحد سيرتان طون هي كيتسد هاد الكونتاكت. اذا دو روبو بالنسبه لا بون ريبوس في هاد لو سيمبول هو بلوك تومبوريزي دو روبو. داكوغ. اذا هنايا كيل او لو كومبوزون représenté sur l'image، واش capteur électromagnétique ولا capteur photoélectrique ولا fin de course. بالنسبة لنا la bonne réponse هو la fin de course، حيت la fin de course كيتسمى d'opposition، كيتحل وكيتسد حتى كيتاكسيونا بواحد الميكانيزم، يعني حتى كيتاكسيونا بواحد الميكانيزم ديك الساعة كيقطع، كما قريتو كنديرو في لي فيران، فاش اللي كيتاكسيونا بشي فيران بشي ميكانيزم كيقطع على مثلا على السيستم، ولا مثلا دوك لي كونفويور مثلا السمطه، ولا داكشي اللي قريتو ديال كيد الشارج ديال بلي موتور اسينكرون، مثلا مونتي شي حاجه ديال السونط ولا شي حاجه كيأكسيوني واحد الفان دو كورس كيقطع على هادي كيديمار هادي، دوك هاد كيتسمى هذا الكابتور دو بوزيسيون ولا الفان دو كورس، يعني كيتاكسيونا بواحد الميكانيزم. Donc, quel est le composant électrique représenté sur l'image؟ واش bloc de contact auxiliaire ولا roulet ولا contacteur؟ هذا الإخوان هذا كيتسمى بلوك كونتاكت اوكسيليير، سو سون دي بلوك. هذا هو اللي كنحطوه فوق الكونتاكتور، دابا كيكون الكونتاكتور كنحطوه هذا كنحطو فوق منه. علاش هذا؟ حيت عرفوا الكونتاكتور فيه 1 2 3 4 5 6 ديال البويسونس و 13 و 14 المانتيان ديال الكوموند. بعض المرات انا كنبغي كونتاكت فيرمي ولا خاصني دوطخ كونتاكت اوفير، كنزيد هذا البلوك اوكسيليير حيت البلوك اوكسيليير فيه 53 54 اوفير وفيه 61 و 62 الى غير ذلك، يعني فيه دو ايطاب فيرمي و دو ايطاب اوفير. دونك هذا الجواب الصحيح هو بلوك دو كونتاكت اوكسيليير. هنا كاين اي لو كومبوزون ريبريزونتي سير ليماج، كما كتشوفوا واحد ليماج هنايا، واش ديجونكتور ديفيرونسييل ولا ديجونكتور مانيتو تيرميك ولا سيكسيونور. هذا كما كتشوفوا هذا كيتسمى ديجونكتور مانيتو تيرميك. علاش؟ كتشوف هنا واحد لابارتي ديال لا مانيتيك ها هي، وعندنا لابارتي ديال التيرميك هذه. اذا هذا كيبروتيجي كونتر لي سيرشارج اي لي كور سيركوي مانيتو تيرميك. الديفيرونسيال ديجا كيدار في لي ميزون كيبروتيجي لي بيرسون كونتر لي كونتاكت انديريكت. دونك هذا هو الديفيرونسيال كيديكلونشي بواحد لا سونسيبيليتي كون 30 ميلي امبير، فاش كيدوز واحد الكور في لاتير كيوصل هذاك لو سوي كيديكلونشي بالنسبه للديفيرونسيال هذا. والسيكسيونور كما كتعرفوا واحد لاباري دو كوبير كي بيرمي دو سيباري ان سيركوي ou bien isoler un circuit. Donc, quel est le nom des composants représentés dans l'image? هذا واش disjoncteur ou la contacteur relais. هذا c'est un contacteur. كتكون فيه A2 لا A2 لا بوبين كيكونوا لي كونتاكت برينسيبال ديالو 1 2 3 4 و 5 ديال لا بويسونس. داكوغ. بالنسبه لكيل لو كومبوزون ريبريزونتي سيغ لا فوتو، واش رولي تيرميك ولا ديجونكتور ولا سيكسيونور. هذا ديجا كنتو درتو به الكابلاج بزاف، كديرو فيه لي كابلاج باش بروتيجي الموتور كونتر لي سيرشارج. هذا كيتسمى رولي تيرميك، هو اللي عنده داك 97 98 كونتاكت ديالو، عنده وحده فيرمي عنده وحده اوفير. داكور. اذا اشكركم الى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله.